اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم كما تحب وترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم كما تحب وترضى.